الدينار التونسي الناس كل نعرفوه، الناس كل نهار كامل نقضيو به، لكن في تصويره نتاع امراة تلمت في الزيتون. شكون هي هذه المراة؟ تحبوا تعرفوا الاجابة؟ تبعونا ديما في على الطاير مع سامي مزغني. الدينار هذا نهار كامل يجي في يدك دينارات، معناها دينارات يتصرفوا فيسع. المراة شكون هي هذه؟ هذه والله من نعرفش، يمكن قلت مغنية ولا صليحة ولا ليسا، حاجة هكا. اليسا؟ Non non، مش اليسا، اليسا، عليسا. عليسا لا. ما عنديش فكرة. نبداو نقربوا مع بعضنا، نجموا نوصلوا الحل. شنو نجم تكون زعما؟ مش والله نعرفها. اي هي شكون؟ ممثلة هي. اي اسمها ما نعرفوش. شنو الاختصاص بتاعها حسب رايك؟ ما نعرفش. خدموا مخنا شوية. ما نعرفش عليسة ما. لا لا لا، هي امرأة ومازالت موجودة. لا ما نعرفش. وربي يطول في عمرها. ان شاء الله ربي يطول في عمرها. لا ما نعرفش. اوه هذه قمقوم هذه. اي. هذه كلي عليسة ولا ما هيش؟ يا ودي في الدينار هذه باشي. استنيني عاد نحن. هذه قديمة، حبيبة بومسيكا ولا حبيبة بومسيكا ولا بومسيكا. حبيبة مسيكا، قلت بومسيكا أنا. لا مش حبيبة مسيكا. اي استناني، فتحية خيري ما هيش فتحية خيري. لا لا أنا زهرة، استناني يا راجل بالله. دينار تعرفوا؟ نعرف الدينار تعرفوا. المرأة شكون هذيك اللي مصورة في الدينار؟ نعرفش. يركز. ولا ما نعرف. تو هو دينار تونسي وفيه تصويره نتاع امرأة. شكون تطلع زعما المرأة هذيك؟ قول قول. والله ما نعرف. ما تعرفش تاريخك؟ لا. جغرافيتك؟ لا نعرف جغرافيا. ايه ما لا ركز عاد، هي تو هكا فما امرأة معروفة في تونس وحطوها على الدينار، شكون زعما؟ شكون زعما؟ حاول قول معناها. شكون؟ Aucune idée. Aucune idée، اقرب اقرب. شكون المرأة زعما؟ نعرفش. عليسة كما قالت. هي ما قالت شيء هي. لا والله ما عنديش فكرة. هذه يا ودي ماهيش مثل هذه فهمتي، فنانة ولا ممثلة، وايامات بورقيبة، ايامات بورقيبة اي، وماهيش معروفة برشا وبورقيبه طلعها. صفاقس باهيه. كيفاش باهيه؟ احنا كيفاش باهيه؟ Normalement الولايات الكل حفلة. باهي. واحنا ما نقولوش zone touristique، لكن سواحل عندنا بحر، عندنا et cetera، لكن ما احناش مستغلين. احنا اكثرية الصفاقسيه نعرفش يهججوا فينا يعني البرا، امشي لسوسه، امشي الحمامات، امشي et cetera. اما شارع الحبيب بورقيبة انا نجم نقول زاد 100 متر نتاعنا قدام المسرح، بقعة استراتيجية في ال centre-ville، علاش ما نستغلوهاش؟ كنا قبل محفل غادي، يا حضره صفاقسيه، يا فرقه، يا اجواء سمحه، يا رياضة، يا ثقافة، يا عليه ريت نحى والله كبي مسوي. هذه شكون؟ دينار. المراة اللي متصورة في الدينار شكوني؟ هذه حبيبه مسيكه ظهر لي ولا لا لا الملكة، صح ملكه، الملكة زنوب، مش زنوبيا، الملكة يا ربي الملكة. المراة اللي مصوره على الدينار شكوني؟ فما مراة مصوره على الدينار. انت ظلي عمرك ما شديت دينار في يدك، ها هو شد دينارك، ها هيك ريت المرأة هذيك؟ مش عليسة هذه؟ لا فنانة. واه والله؟ تعزف الجيتار وما تعرفش؟ لا لا جملة. تعمل مسرح. أنيسة لطفي؟ Si تحل اليوتيوب وتحل جوجل، صورهم بالله، صورهم مؤاخذة، صورهم الكل معناها، ها هوك. أنيسة لطفي. سمي لي دور قامت به هاي. شكون هي هذه؟ ممثلة. منام تاع عروسية. اي شكون عروسية ولا المنامة هي؟ أم ليليا. أم ليليا صحيح، أم ليليا. أعطيني ديناري. الحمد لله يعيشك عليك. نسرين بوشناق. نسرين بوشناق ايه. كنت The Voice في The Voice Kids قدك معناها. عمري 9 سنين ما شاء الله. وين تقرا تو؟ نقرا في محرس باش نحاول صفاقس ان شاء الله. باش تحاول صفاقس، انا classe. Huitième année passe neuvième. شنو الغنية اللي غنيتها في The Voice Kids وقت؟ هو ملف تونسي، هو اللي تأسس بصفاقس معناتها، هو اسمه نجاك ربيع. وتوا اش تعمل؟ توا اش نعمل في حياتي؟ À part القراية معناها. نغني، مازلت متواصلة في المجال الفني نتاعي ونشارك في برشا عروض وبرشا انشطة ومسابقات، معناتها ما شاء الله مازلت متواصله. يعطيك الصحه. يعيشك. نحبك تسمعنا حاجه. تو باهيه. تو هاي باهي، ما يسالش، هذا الميكرو وهذيك الكاميرا، نحبك تفتق مواهبك، تفضل. مقطع صغير. صغير صغير. افرح يا قلبي لك نصيب تبلغ مناك ويا الحبيب، افرح يا قلبي، افرح يا قلبي لك نصيب تبلغ مناك ويا الحبيب، افرح يا قلبي. سمونا تصفيق عليها عاد. ممكن أول ممثلة تونسية، أول ممثلة تونسية مازالت موجودة، وآخر مسلسل خدمته سيد الرية مي. سيد الرية. نعيمة الجاني. تصور نعيمة الجاني في الدينار. كليوباترا تحسها. شكون؟ كليوباترا. لحظة سيد الريم. هاك الطفلة هذيك. مريم. مريم شكون؟ نسيت اسمها. أنا ما تقوليش منى نور الدين. لا. لا هذاك هو. هذاك هو. حتى كان مش منى نور الدين، منى نور الدين. حتى كان مش منى نور الدين. واضح. تبعنا تو تعرف شكون اليوم. هذه هي. اي اي أنيسة لطفي. أنيسة لطفي، اي ذكرت خاطر المرة. تعرفش الحكاية نتاعها علاش حطوها على الدينار؟ أنا ذاكرتي ضعيفة، ما نذكر وقتها حكيوا عليها. هذيك هي. اسمها؟ أنيسة؟ أنيسة لطفي. أنيسة لطفي ممكن. شكرا. عايشك، ميرسي. هو العادة في على الطاير ما نعطيش اجابات، نخليكم انتم تبربشوا وتلوجوا كسوا على اسامي الانوجه ولا الشوارع ولا الاماكن ولا الاسواق، لكن المرة هذه حبيت نقول لكم اللي المراة الموجودة على الدينار هي الفنانة والممثله التونسية انيسه لطفي. تبعونا ديما في على الطاير مع سامي مزغني. المرة هذه ورحمة بابا لما تفطر حذايا وفيم قناويه بالدجاجه هويك. لازم بالدجاجه حياتي. الله غالب اخي، ما نقدر كان على الدجاج. C'est pas grave، حتى اليوم نفطر حذاك ونقيل زاد، وممكن زاد نبات حذاك. اوه مرحبا، النهار السعيد.